الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذه قصيده من ديوان الشيخ معروف النودهي عليه رحمه الله تعالى، ومسمات بتنوير البصائر في التحذير من الكبائر، وهي قصيده رائعه وتحتوي على معاني رائعه ايضا، وهي تقع في القسم الاول من المجموعة الأدبية الدينية. وحد إلهك لا تشرك به أحدا، إن الموحد في الدارين قد سعدا، والشرك ظلم عظيم ليس يلحقه عفو، بهذا كتاب الله قد شهدا، إذا الكبائر عدت فهو أكبرها، والنار ذو الشرك فيها خالد أبدا، وصف قلبك من داء الرياء، ولا تشب به عملا كي لا يضيع سدى، واحذر نفاقا وعجبا واجتنب غضبا بباطل واختيالا، واجتنب حسدا، إياك والكبر إذ من فيه خردلة من ذاك ما حل جنات النعيم غدا، وهذب النفس من غش وكن قنعا، إن القناعة كنز قط ما نفدا، عش سالم الصدر لا تحقد على أحد، وهل يطيب ويسفو عيش من حقدا، ما ليس يعنيك كان الخوض فيه هوى، فاصرف هواها لما يعنيك تلقى هدى، لا تنس ما أنعم الله الكريم به عليك من منن لم تحصها عددا، ولا تدع شكر من أولاك أنعمه، فالشكر فرض به يزداد فيض ندى، واحذر مخافة إقلال فخشيته أدت إلى بخل، والشح أعضل دا، ولا تكن بعيوب الناس مشتغلا عن عيب نفسك، واعكس تنتهج رشدا، ولا تصد للاستكبار عن أحد، ولو حقيرا فقيرا صاغرا وغدا، كن راضيا بقضاء الله كيف جرى، إياك أن تسخط المقدور منتقدا،
ولا تعظم غنيا للثراء ولا تهن أخا فاقة إذ ثروة فقدا. دع التنافس في الدنيا وزهرتها ولا تباهي بها من عيشه نكدا. لا تطمئن إلى دار لذائذها تفنى حديثا وعنها الظعن قد أفدا. وأسعد الناس في الدنيا وأعقلهم من استراح وفي لذاتها زهدا. وأجهل الخلق من رام السكون بها يود من فرط جهل لو بها خلدا. لا تنس ربك يا هذا وآخرة وكيف ينسى إله الخلق من عبدا. حقوق ربك عظم لا هوان لها إلا على كل فدم لم يخف صمدا. من رحمة الله لا تيأس وظن به خيرا تجد خير عيش طيبا رغدا. حسن الظن بالله. واحذر قنوطا لسوء الظن مجتنبا لكي تكون غدا في جملة سعدا. تعلم العلم واشرب من مناهله فمنهل العلم يروي كل من وردا. وقصد بذلك وجه الله أفلح من بمطلب العلم وجه الله قصدا. لا تطلبن من الدنيا به عرضا فكيف يطلب بالجد الذي مددا. ولا انصراف وجوه الناس نحوك أو فخرا به ومباهاة ولا لددا. هذه مفاسد من كانت مطالبه في حلية العلم عرف الخلد ما وجدا. من طلب العلم لكي يماري به السفهاء أو يجادل به العلماء أو لكي يصرف وجوه الناس إليه. لا تكتم العلم إن وافاك طالبه يبغي لديك شفاء من غليل صدى. واعمل بعلمك إن رمت النجاة ولو بعشره كزكاة الزرع عند أداء أي في وقت أداء الزكاة. دعواك في العلم والقرآن أو عمل زهوا وفخرا آثام يحرق الجسدا. لا تسخرن بعباد الله مزدريا وكف منك لسانا عنهم ويدا. النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كان يقول على منبره الشريف: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان إلى قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم فإنه من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف بيته. دع سوء ظن بهم واحذر مخادعة. حسن الظن بالمسلمين
أن تحسن الظن بأخيك وأن تظن به خيرا. دع سوء ظن بهم واحذر مخادعتان، والمكر واذكر وعيدا فيهما وردا، ولا تصدن عن حق تعانده، فلا تعاند ولو لم تهو نفسك أو ترى على يد ذي ضعن عليك يدا. المؤمن الصادق طالب العلم الصالح هو الذي يتبع الحق أينما كان، ويأخذ كلمة الحق ولو كانت من خصومه ولو على نفسه وانتصارا لخصمه. خالف هواك ولا تفرح بمعصيته، كل الخير في مخالفة النفس لأنها لا تأمر إلا بشر، ولا تصر عليها أي على الذنب، فالذنوب صدى على القلب، إن القلب لا يصدى. للنفس لا تك إن أغضبت منتصرا بباطل، واكظم الغيظ الذي وفدى. الغضب يجب أن يكون للحق، يجب أن يكون عندما تنتهك حرمات الله، عندما تنتهك حرمة المسلم، ولا يكون الغضب إنسان يغضب لنفسه وانتصارا لنفسه